السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنتكلم هنبدأ في المحاضرة الرابعة. تمام. لمادة بحوث عمليات Operation Research. وعنوان المحاضرة النهاردة اللي بيه Graphical Problem Samples. طيب أنا هديك مثلا طبعا المحاضرة دي هتبقى محاضرة بسيطة. تمام. احنا مثلا هديلك برضو مسألة بكذا نوع بكذا طريقة، واديلك الشكل ازاي، واقول لك مثلا ازاي تطلع الحل جرافيكال. طيب او شكل مثلا مسألة تجيلك جرافيكال ازاي. على سبيل المثال انا اديتك قلت لك الزد مثلا بتساوي 10 x ناقص 3 y and the following visible set. قلت لك طلبت منك هنا find the maximum value and the point where the maximum care. طيب find the minimum value and the point where the minimum care. انا عايز هنا تطلع لي اكبر قيمة عند النقطة اللي بتحقق اكبر قيمة ليه، ونفس الكلام اقل قيمة. طب دي المنطقة عندي، فين المنطقة عندي اهي. طيب ايه النقاط اللي عندك هنا؟ احنا بنطلع نقاط الكورنر. فين النقاط اللي هنا يا شباب؟ تعالوا نشوف واحدة واحدة. هنا 2 و2، يبقى انا عندي النقطة هنا 2 و2. طب والنقطة دي كام؟ اهو 3 و7، 3 و7. والنقطة دي 5 وكام و6، ادي 5 و6. هعمل همسك كل نقطة واعوض بيها فين؟ في الزد. تعالوا نيجي نشوف كده اهو. ادي النقطة هنا 2 و2، 3 و7، 5 و6. عوضت في الزد. طب فين الزد؟ اهي زد بتساوي 10 x زائد 3 y. هعوض الاكس ب2 والواي ب2. الاكس ب2 والواي ب2 فين؟ اهو. طلع بكام؟ 14. هعوض عن الاكس ب3 و7 والواي ب7. ادي اهو 3 و7، طلعت لي بكام؟ 9. اخر نقطة هنا كام؟ 5 و6، يبقى اعوض عن الاكس ب5 والواي بكام؟ ب6. طيب اما اجي هنا اعوض اهو، هيطلع لي ازاي؟ ب5 و6 تطلع بكام؟ 32. طب فين المينيمم وفين الماكسيمم؟ اشوف اكبر قيمة للزد عند اي نقطة. اكبر قيمة للزد هنا كام؟ كانت عند 32. يبقى الماكسيمم فاليو للزد هنا عند النقطة كام؟ 65. طب قيمتها كام؟ 32. طب فين المينيمم؟ فين المينيمم؟ اهو اقل نقطة كام؟ 9 اهو. يبقى انا جيت قلت لك المينيمم فاليو اهو، الزد مينيمم عند نقطة كام؟ 3 و7، قيمتها كام؟ 9. ماشي يا شباب؟ طيب تعالوا نشوف تاني. جبت لك السؤال بالشكل ده، جبت لك دالة الهدف، وجبت لك الكونسترين. طب هنا الكونسترين؟ اكس زائد الواي اقل من او يساوي 3، 2 اكس زائد الواي اقل من او يساوي 4. طبعا هنا شروط عدم السلبية اللي هي اكس اكبر من او يساوي صفر، وواي اكبر من او يساوي كام؟ الصفر. طب اما اجي اشتغل هشتغل ازاي؟ تعالى كده. اول حاجة هعمل اخلي الكونسترين على هيئة معادلات. يبقى هنا اكس زائد واي بتساوي كام؟ 3. يبقى النقاط بتاعتي هنا هتبقى كام؟ 0 و3 و3 و0. طب هنا 2 x زائد الواي بتساوي 4. النقاط بتاعتي كام هنا؟ كام؟ 0 و4. اما اعوض عن الاكس ب0 يبقى الواي ب4. اعوض عن الواي ب0
يبقى الاكس يبقى الواي عوض على الواي بصفر، يبقى الاكس بكام؟ ب2. وبعد كده ارسم اهو. بعد ما رسمت اهو، رسمت اهو الخط الاول اللي هو اكس زائد الواي اقل من او يساوي 3 اللي هو الخط الازرق. 2 اكس زائد الواي اقل من او يساوي 4 اللي هو الخط الاحمر. تمام. طلعت المنطقة هنا اهو. معايا كام نقطة يا شباب؟ طبعا طلعت نقطة تقاطع. اطلع نقطة تقاطع ازاي؟ اهو هنا اكس زائد واي بتساوي 3 و2 اكس زائد واي بتساوي 4. اطرح من بعض اكس ناقص 2 اكس يبقى سالب اكس بتساوي كام؟ سالب 1. يبقى الاكس بتساوي كام؟ 1. الاكس هنا بتساوي 1. اعوض في المعادلة دي 1. يبقى هنا الواي هتساوي كام؟ 2. يبقى نقطة التقاطع هنا 1 وكام؟ و2 اهي. ادي نقطة التقاطع هنا كام؟ 1 و2. طيب طلعت بقى ايه؟ الفيزيبل ايه؟ ريجن. ادي المنطقة بتاعتي اهي. كل دي المنطقة اهي. ماشي. معايا ايه النقاط هنا؟ معايا 0 و0، معايا 0 و3، معايا 1 و2، معايا 2 وايه؟ و0. وانا الهدف بتاعي ايه؟ ماكسيمم. هعوض اهو. انا طلعت النقاط بتاعتي. هعوض في الار بتاعتي اللي هي 4 اكس زائد 11 واي. تعالى نعوض. اعوض ب0 و0 الناتج ب0. اعوض 0 و3 الناتج بكام؟ 33. اعوض 1 و2 الناتج بكام؟ ب26. اعوض 2 و0 الناتج بكام؟ ب8. طب فين الماكسيمم؟ فين الماكسيمم؟ عند النقطة كام؟ فين الماكسيمم؟ فين أكبر نقطة هنا؟ فين أكبر قيمة هنا؟ طلعت 33 أهي. عند النقطة كام؟ 0 و3. يبقى الماكسيمم فاليو عند الآر قيمتها بكام؟ 3 و3. عند النقطة مين؟ 0 و3. طبعا هسيب السؤال ده تحلوه في السكشن واللي بعديه برضو، وده كمان شبيه بالمسائل اللي فاتت. ودي طبعا احد المسائل النظرية. واجي احل انا ايه؟ مسألة نظرية. احل المسألة رقم كام؟ 7. المسألة رقم 7 كانت شبيهة من المسائل اللي فاتت. تمام. اهو بيقول لك تو تيلور A و B. تمام. بينتج 15 و20 بالداي. طبعا هنا بينتج هنا كام؟ 6 تيشيرت و4 مينتس. وايل B كان B 10 تيشيرت و4 مينت. ده المثال اللي احنا حليناه المرة اللي فاتت. تمام. حليناه ازاي؟ اهو نفس الفكرة اهو. افرض الاكس وادي الواي. طبعا احنا حليناها المرة اللي فاتت. الاوبجكتيف فانكشن اللي هي عبارة عن زد. هدف هنا مينيمايز توتال كوست. عايز اقلل الكوست هنا. تمام. حددت الكونسترين بتاعتي عند الشيرت والبنت. طبعا هنا الاي بينتج 6 وهنا و4. والبي هنا كام؟ 10 وكام؟ و4. طبعا الريكواير تول قد ايه؟ اهو قال لك هنشوفها اتليست ولا اتموست. تعالى هنا كده. اتليست يبقى اكبر من او يساوي اهو. يبقى 6 اكس زائد 10 واي اكبر من او يساوي كام؟ 60. 4 اكس زائد 4 واي اكبر من او يساوي كام؟ 32. والاكس زائد الواي ممكن ابسطها ان انا اقسم هنا على كام؟ على 4. طلعت هنا كام؟ ب8. وهنا برضو ممكن ابسطها اقسم على 2 تبقى كام؟ 3 اكس زائد 5 واي اكبر من او يساوي كام؟ اقسم هنا على 2 30. اهو احل المعادلتين مع بعض. اهو طلعت هنا المعادلتين هنا. اروح بقى ايه؟ ارسمها. طب ارسمها ازاي؟ طبعا زي ما احنا رسمناها المرة اللي فاتت. تمام.
ارسمها ازاي؟ اعوض عن الاكس بكام؟ بصفر، اطلع الواي، اعوض عن الواي بصفر، اطلع قيمة ايه؟ الاكس. ده المعادلة الاولى. واهو برسم خط هنا كده اهو، واشوف هي طالعة ازاي. وليكن مثلا هكذا، صفر وتمانية وتمانية وايه وصفر. وليكن مثلا هتكون ايه هكذا. فين نقطة التقاطع؟ اهي، تلاقيها اهي. احل، تمام، اطلع المنطقة بتاعتي، تمام. هلاقي مثلا معايا النقاط كام؟ 5 و3، 10 وايه وصفر، 0 و8، ومعايا 0 و0. طيب انا الهدف بتاعي ايه؟ ماكسمايز ولا مينيمايز؟ لا مينيمايز. طيب تعالى نشوف هنا، طلعت هنا مثلا بكام؟ ب135، طلع هنا ب150، طلع هنا ب160. فين الأقل هنا؟ اللي هي 135. طب 135 عند مين؟ عند الإكس بتساوي 5 والواي إيه؟ بتساوي 3. ماشي يا شباب؟ تمام. وبكده نكون انتهينا من المحاضرة الرابعة. طبعا أنا اديت المحاضرة التالتة. المحاضرة الرابعة يعتبر تطبيقات أو أمثلة على المحاضرة الأولى والتانية، بحيث أنت عندك لامم كل حاجة قصادك. ماشي يا شباب؟ وإن شاء الله نلتقي الأسبوع القادم في المحاضرة الخامسة والسادسة، وأشوفكم إن شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.